أول ليلة بعد تحقيق ذلك الحلم، كيف سيكون أول صباح وأول فنجان قهوة وأول ضحكة؟ كيف ستكون أول لحظة بعد تحقيق المنال؟ أتساءل بحيرة الفضول، كيف سأفرح؟ وهل سأبكي فرحا أم أنني سأصرخ بهجا؟ ومع من سأشارك الخبر أولا؟ ترى متى سأصافح أحلامي لأجيب عن كل هذه التساؤلات؟ تبا للمستحيل، فلسنا ممن يرفع شارة التسليم بسهولة. فإن كانت حلبة صراع الحياة قاهرة، فإني بالصلابة أتلحف، وبالإقدام أحتزم، وبالعناد أتحدى كل عسير. فلا اليأس عنواني، ولا الجبن من شيم عزيمتي، وأعلم تماما أن طريقي عسير، فملامح الحياة تكمن بين الكبد، وكلنا نعيش تحت سماء مكابدها وصعابها. ولكن الفرق بين المهزوم والمنتصر أن المهزوم يأس وسلم الراية البيضاء بخيبة، أما عن المنتصر فقد عاند كبد الحياة حتى وصل بلا كلل ولا ملل. لذا احذر أن تكن مهزوما، فعليك أن تدرك أنك بالجد ستصنع من المحال حالا. عاند الحياة، قف أمامها وقل تبا، وألف تبا للمستحيل. واثقة تمام الثقة أنني نسخة من نفسي ولن أتكرر، وآخر همي شكل انعكاس صورتي بعين غيري. يكفيني أنني عظيمة بعين نفسي، فأنا الوحيدة المنتصرة بمعاركي، أنا ونفسي وذاتي. وحدنا نخوض معاركنا، ونلملم بقايانا وننهض من جديد، فنحن شاهد العيان الوحيد الذي يشهد شراسة معاركنا الداخلية. لذلك أرى نفسي عظيمة بعين نفسي، فمذاق كؤوس العلقم لم يرتجفها سوى باطني. هضمت مرارها برشفة ماء، وتحملت قبح مذاقها، وجبرت جروحي بالصبر والسلوان. فانتصاراتي على صراعاتي لا يدركها سوى مثلث برمودا الذي بداخلي، أنا ونفسي وذاتي. سأنتظر يوما أفرح فيه وكأني لم أحمل الألم يوما. سأنتظر الفرج بشغف ملح، وأترقب وصل المنال في صحوي ومنامي. حتما أنه سيأتي، ولكن ربما يحتاج مني صبرا ووعدا بأن لا أخلف عهد السعي إليه. وسأحمل ذلك الحلم على أجنحة طائرا، وأطلقها عاليا لتحلق بفضاء الشغف. وكلما تعبت أجنحته من ثقل السعي، سأسقيه بماء الجد والكد، لأسمع في النهاية صوت تغريدة النصر لتخبرني بأن الحلم تحقق. حينها سأعيش وكأني لم أجهد يوما. كم أعشق تلك الفتاة القوية بداخلي، أخبئها بسري وأحميها بكنفي. الصغيرة بعدد سنينها، والعجوز بمنطق عقلها، الرقيقة بحسها، الصلبة بإدراكها. فتاة قوية صغيرة بحجمها، وكبيرة بأفعالها وتحملها وقدرتها. أحب هذا الخليط الذي أجمعه بطي، وأعي تماما أنني أحمل بداخلي طفلة صغيرة عنيدة، متمردة الطباع ودودة الحس، قوية وتدمع عينها على نظرة حادة من أحدهم، مرهفة الحس، عميقة الشعور، منطقية التفكير. تحمل من الحنان ما يكفي لجعلها قوية تنشل كل حزين، وتحمل من الطيبة ما يجعل قلبها ضياء ينور عتمة الكثير بإيجابياتها. هذه أنا، الأنثى الاستثنائية التي لن تتكرر.